كتشاهدوا دابا راه كاين منع مكتوب كان في السابق، وحاليا نحن محاصرون بمختلف القوات العمومية، وراه عاطينا دابا مهله باش غادي نسحبوا. كنقولوا لهاد الناس هادو بان حنا الاحتجاجات ديالنا راه عادلة ومشروعه. عاش الملك. خليه يكمل. حقوق الانسان جماهير شوفوا مزيان، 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 حقوق الانسان. ايها الجماهير، ال message ديالنا راه وصل للمسؤولين. حنا كنقولوا لهم بان هاد التنسيقيه راه غادي تستمر، وغادي نرجعوا اكثر قوة واكثر تنظيما باش نحتجوا على هاد الحيف اللي كاين في المواطن. وتحية نضالية. وخلي الاجتماع التنسيقيه، الاجتماع الاجتماع.